مرحبا، أنا هيلينا الصايغ. أنا مدربة ومستشارة إرشادية. اليوم بدي أحكي معكم عن موضوع أنتوا طلبتوه مني عن الثقة بالنفس. كيف يصير عندنا الثقة بالنفس، وكمان للي عندهم أولاد كيف يطوروها بأولادهم. نتعلم الثقة بالنفس من طفولتنا، كيف أهلنا ربونا وكيف أهلنا تعاملوا مع حالهم وكيف هم كانت ثقتهم بنفسهم. ولكن إحنا نقدر نتعلم الثقة بالنفس بأي مرحلة، لأن هي مهارة مكتسبة. في 6 نواحي للثقة بالنفس بحب أحكي معكم عنها. ولكن بالبداية بحب تعرفوا الإنسان اللي عنده ثقة بالنفس هو الإنسان اللي بيقدر يعتذر، اللي بيقدر يكون متسامح، هو الإنسان اللي بيعرف هو مش كامل ولكن راضي على نفسه، هو الإنسان اللي بيحب يطور ذاته، بيقارن نفسه بقدراته، ما بيقارن نفسه بالآخرين، ولكن إذا قارن هو فقط للتطوير. هذا الإنسان اللي عنده ثقة بالنفس بيكون متزن، سعيد ورايق. إيش ال6 نواحي للثقة بالنفس؟ اللي هي تقدير الذات، الثقة بالقدرات، محبة النفس، تقبل النفس، النظرة للنفس، والحديث مع النفس. لما نشتغل على هدول ال6 نواحي بنقدر نطور الثقة بنفسنا. الثقة بالقدرات يعني أنا أكون عارفة شو هي قدراتي، وأعرف إيش النعم اللي ربنا أعطاني إياهم، وأسجلهم وأكتبهم على ورقة، أكتب قائمة بإنجازاتي وقائمة بكل النعم والقدرات اللي أنا عندي إياها. الإشي الثاني تقدير الذات. تقدير الذات هي القيمة اللي بعطيها لنفسي ومش مرتبطة بإنجازاتي. بدي أعيدها، هي غير مرتبطة بإنجازاتي. ما ضروري يكون عندي أي إنجاز وهو بيكون عندي تقدير لذاتي، لأنه قيمتي عالية. ربي خلقني أنا بتنفس، عندي قيمة. الطفل لما يجي على الدنيا عمره يوم ولا ساعة بنعطيه أكبر اهتمام لأنه له قيمة، ما بنقول له شو عملت وشو أنجزت. فأنا بده يكون عندي قيمة فقط لأني أتنفس. كيف بعرف القيمة تاعتي؟ بتطلع كيف بقبل للناس يعاملوني. إذا أنا بقبل للناس يعاملوني بطريقة مش حلوة يعني أنا ما بعطي نفسي قيمة. النقطة الثالثة اللي هي تقبل النفس. تقبل النفس يعني أعرف شو الأشياء اللي بتعجبني بحالي، وأعرف شو الأشياء اللي ما بتعجبني بحالي، وأكون متقبلتها وراضية عليها. ما بسعى لأكون كاملة لأنه هذا مستحيل، بالعكس هذا هو شعور بالنقص. أنا علي أعرف الأمور اللي ما بقبلها بحالي ومش عاجبتني بعملها قائمتين. إيش الأشياء اللي بقدر أغيرها وبجرب لأغيرها، والأشياء اللي ما بقدر أغيرها وبتقبلها وبتعايش معها وبكون عارفة إنه هذا إشي عادي، لأنه ربنا لما خلق الجمال ما خلقه كامل، ما خلق أي وردة ولا أي نبتة كاملة. وهيك أنا ما بدي أكون كاملة ولكن بسعى لكمال الأخلاق، بس مش بالكمال إني أنا أكون بيرفكت بكل إشي. الإشي الرابع اللي هي محبة النفس. محبة النفس كيف بتعامل مع حالي يومياً، نمط أكلي، شربي، الرياضة، الناس اللي بحيط نفسي فيهم، القراءات المختلفة، اهتمامي بذاتي، اهتمامي بالموسيقى الصح، الكتابة والقراءة الصح. هاي هي محبة النفس، الممارسة اليومية للعادات الصحية. الإشي الخامس حكينا عن النظرة للنفس اللي هي أنا بشكل عام بين شكلي وإنجازاتي وحياتي وأخطائي ونواقصي. شو نظرتي لنفسي؟ هل هي إيجابية ولا سلبية؟ طبعاً بتمنى تكون إيجابية. كيف بعرف؟ إذا أنا مش هيلينا، هل بختار هيلينا تكون أعز صديقة إلي؟ طبعاً بختارها مع كل نواقصها، مع كل أخطائها، لأني أنا بدي أتعامل بمصداقية مع ذاتي، أعرف شو أخطائي وأحسنها وأتخطاها، وأعرف شو النواحي الإيجابية عندي وأمدح نفسي عليها. الحديث مع النفس، بدي أستعمل حديث يومي بتفكيري عن نفسي وتفكيري مع الآخرين يكون إيجابي، نقد بناء، فيه حنية، فيه تقبل، فيه تسامح، وفيه تعاطف. بهالطريقة أنا بطور ثقتي بنفسي. بالنسبة للأطفال نبدأ نعلمهم إياها أول 5-6 سنين من حياتهم. نعطيهم نقد بناء فيه حنية كاملة. فمثلا لما يرسموا رسمة بقول لهم ما أجمل الألوان، وإن شاء الله المرة الجاية بتزبطوا الخط. ما ببدأ أقول لهم لا الخط مش حلو.
والإشي الثاني، أنا كأم أو أب بده يكون عندي ثقة بنفسي ويشوفوني ويقلدوني بخلال الخلايا العصبية المرآتية. الإشي الثالث، أعلمهم ينظروا لذاتهم بإيجابية ويمدحوا نفسهم. الإشي الرابع، أعلمهم لما ينتقدوا نفسهم ينتقدوا ذاتهم بطريقة فيها رحمة وفيها تعاطف مع ذاتهم. الإشي الخامس، دايما بعطيهم بيئة آمنة، بيئة صحية، مش يوم بنتقد ويوم بذم ويوم بمدح ويوم بعبط ويوم بقاصص ويوم بحرم وما يكون في اتزان، لأنه بهالطريقة ما بيشعروا بالأمان فبيفقدوا ثقتهم بنفسهم. والنقطة السادسة اللي بدي أحكيها اللي هو دايما أأمن لهم بيئة ينجزوا أكتر. إذا بعرف شاطرين بالرسم يرسموا أكتر، شاطرين يبنوا صداقات أكتر. بهالطريقة ببني على إيجابيتهم وبقوي شوي مراكز الضعف بس ما بركز عليها كتير. وبالنسبة لفريق العمل تستعملوا آليات وتقنيات مشابهة ولكن تتناسب مع عمرهم. بالثقة بالنفس ببدأ بنفسي، بطور من ذاتي، بشتغل على حالي. وصدقوني إذا عملتوا الأشياء اللي قلت لكم إياها 6 خطوات ل30 يوم فقط تقدروا تطوروا ثقتكم بنفسكم أكتر وأكتر وأكتر وأكتر. الحياة مع الثقة بالنفس بتكون حلوة، سعيدة، مريحة. بتمنى لكم إياها دائما. بتمنى أنه يعجبكم هذا الفيديو. أنا عندي فيديوهات كتير مختلفة عملتها عن مواضيع مختلفة، معظمها أنتوا طالبينها مني، تقدروا تحضروها على يوتيوب وفيسبوك.